السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا البارت 35 الجزء الثاني. لا بعد محادثتي الأخيرة ويا سارة قررت مستحيل أتأذى بكلامها. خلص راهب طلع من حياتي نهائيا. دموعي على خدي مقهورة على حالتي. راهب صعدني للسما بحبه وفجأة نزلني بقوة بسابع أرض. من قوة ضربة أحس إن كل جزء بيه بمكان ليش يا راهب. صرت أعاتب طيفه بداخلي. ما يوم أذيتك ليش هيجي حرقتني بنار انتقامه. خذلتني وخدعتني وسحقت مشاعري بحذائك. خليتني بعد كل هذاك الحب صرت أكرهك وأتمنى أذيك وحرق قلبك بنفس النار الجاي تسعى بقلبي هسه. بالليل متمددة بفراشي وأذكر حجي سارة. قمت وقفت قدام المراية أباوع وجهي صاير مثل الشبح ضعيف كلش. عظام خدودي بارزة. عيوني جواهن سواد مو طبيعي من كثر السهر والقلق والتفكير. ملامحي كلها تعبانة كأنما كبرانة 10 سنين. صرت أحكي ويا روحي من يسوى حتى أسوي الخاطرة هالشي بروحي. شخص لعب حوالج لعب دمرج. سنة صار من عرفتي شوف ايش قد خسرتي وش وقت راح تخسرين أكثر. صح هسه مريض بس فترة يرجع الحياة الطبيعية وينساك وتبقين انتي عايشة بهذا الظلام وحدك. منا لما تصحين على حالك يكون أنفه أنفه شبابك تحت أنقاض مخلفات ظلم راهب. كافي اصحي على نفسك وعيشي حياتك. البسي وطلعي وتونسي. لا تظلين خاتلة هنا طول عمرك. الصابع تبغي درس قاسي ايدك درسي تعلمي منه. ما تثق فيه بأي شخص كان من يكون. لأن الإنسان اللي سلمتي ثقتك طلع ما يستاهله خلاك مستحيل ترجعين تسلمين هاي الثقة مرة ثانية. واعتبر هاي السنة راحت من عمرك على الله العوض بيه. كافي ضعف وبكي ودموع ومن اليوم صيري قوية. الطعنات اللي ما قدرت تموتك خلنك قوية. صرتي قوية. انسي الصار ورجعي من جديد ووقفي على حيلك. اسندي روحك بيدك وتبتيله. كسبت اللي زادتك كسبت إلك زادتك قوة لا أكثر. حلفت وأخذت على نفسي عهد لا أبكي ولا أضعف مرة ثانية. راح أرجع أقوى من قبل. حصلت من شخصيتي الضعيفة غير طياح الحظ والقهر. صح وقعتك مو سهلة بس عيشي وحاربي وبنيلة بينيلة انتي أقوى من انه اللي يكسبك. ثاني يوم قعدت من وقت أحس روحي عندي طاقة إيجابية. الحمد لله بعد كل المعاناة اللي عشتها. بعد فترة طلاقي قدرت قدرت شوية قدرت شوية أعزز ثقتي بنفسي وأحاول أتخطاها بمرور الوقت. نزلت للجو لقيت محمد يتفيق شافني ابتسم. بادلت الابتسامة قلت له صباح الخير حمود. محمد اليوم بيه حمود الله يستر. لا بسامع هذا المقطع على اليوتيوب. كل ما أشوفه أتذكرك حمود حبيبي حمود قوم اقعد من النوم يا محمد حمادة واضحك. محمد والله أكره هذا المقطع ما أدري ليش. لا اليوم فضي روحك إلي. إذا ما عندك شي أريد أروح للسوق. محمد صلوات وأخيرا قربت تطلعين من سباتك الصيفي. لا بأضحك أنت بس ادعيلي والله كريم. محمد والله ادعيلك ليل ونهار. الله يفرح قلبك يا الله. بويه اليوم أنا تحت أمرك بالخدمة. لا انتظرني أسبح وأبدل فدوة. محمد ما انتظرك يابه وأصلا مع الوقت بس انتي قاعدة مغبش. لا بسرعة سبحت وطلعت بدلت وهم كنت ناوي أشتري ملابس الكلية لأن بعد شهر يبتدي الدوام. أمي تقلي اللون الأسود هم هم له دور يعكر البال يقبض القلب ويقرب الروح وخاصة إذا نلبس فترة طويلة. وإذا صار 7 شهور لابسته أحس إن حتى قلبي صار بلون هدومي. ردنا نطلع. أمي قالت إذا اشتريتي ملابس سود أحرقهن. شوفي روحك إيش صاير بيك حتى أبوك يتعذب قبره لأن لابسة عليه أسود. قلت لها ليش ماما انتي مو لابسة. سعاد أنا مرته ماما ما يصير زحمة أدب بالأسود وبعدها دورة سنة ما طالع. ولو قبل كنت أسمع من أمهاتنا يقولون الأسود ينعصر مثل الماي الحار بحلق الميت. إذا انلبس فترة طويلة الحزن واجب على كل الواجب بس على أهل البيت عليهم السلام. طلعنا للسوق. ما خلى لا محل لا مول لا مجمع يعتب عليه. يا مول يعرفه أخذنا إله.
ما أخلي شي ما اشتريته. خلصت فلوسي ومحمد يصرف من جيبه. كل ما أقول له كافي يقول لي لو منك أسكت وما أفتح حلقي. هم سيارة ببلاش وهم اشترى ببلاش. لو أدري هيك طلعة والملابس أن فرحك كان من زمان أحطك بالسدى وأفتر بيك. ابتسمت ودنقت. لو الفرح بالملابس والطلعة كان ما شفت واحد مهضوم وحزين. ما يدري أنا حتى إذا وجهي يضحك روحي تبكي دم غصبا عليه. محمد ينكت ويضحك. أضحك على سوالفه الله يخليه إلي. كملنا وأخذنا المطعم. اتغدينا ما رجعنا غير بثنتين الظهر. دخلت أمي غرفتها أخذت الملابس صعدت غرفتي. عرفت محمد ينزل الأغراض الباقية. نزلت صعدتهن وسديت الباب. صرت أطلع وأشمر على الشباية. ماني نفس أجرب أي شي. روحي تفور نار بصدري. قمت أشيلا وأشمر بنص الغرفة. ليش ما جاي أفرح؟ ليش ما جاي أقدر أنسى؟ ليش مستحيل أضعف وأبكي؟ صرت أمسح بوجهي أريد هوا. وقفت قدام سلت بعدني ما ارتاحت. عرفت انه راح تبقى هاي الجمرة بداخل الأبد. جمرة بيدي خلاها بيده حرقني حرق. مرت الأيام ابتدى الدوام وهالمرة أنا مرحلة ثالثة والطلاب كانوا برسمي صار مرحلة رابعة. أنقذ راحت سنة مني عشت بيها تعب وقهر إعادة لسنين عمري كلها. أول يوم داومت كنت مرتبكة مثل طالب أول ابتدائي. بعده مستجد على المدرسة. خايفة من نظرة الطلاب إلي لأن مجتمعنا المرأة المطلقة بكل الأحوال هي الغلطانة. محمد ما حد يقول زوجها بيصوج لو تحملت العيشة لو تعاملته صعب لو ما اتفقوا برا. لا بالعكس اللوم راح ينذب عليها فقط. صار وقت المحاضرة. دخلت كان من نصيب الدكتورة غادة. انتهت المحاضرة وطلعت للنادي. اجت بسمة وعصام يمشي وراها. شافتني فتحت عيونها ما مصدقة وعصام الضحكة شاقت حلقة. عصام ابويا اقول الجامعة منومة اليوم. لا بقوم في مكاني سلمت عليهم وانا اضحك مشتاقة تحشيش عصام. قلت له بشر ما تزوجت. عصام لا والله بعدنا منتظر هاي البومة توافق. انا اشوف تالي هذا الانتظار افطس بيوم العرس. بسمة يعني هسه انا بومة صرت. عصام لا حبيبتي حشا البومة انتي تطوة فقرها أقوى من فقرة البومة. لا بأضحك خراب الضحك وبسمة برضه متضايجة. أدري الشاقة وياها بس يبدون يضحكوني. بقينا نسولف ونضحك لما بدت المحاضرة الثانية وكانت تصميم من نصيب أستاذ عمار. شافني انصدم ما مصدق. بعدها ابتسم براحة طول المحاضرة يشرح ومبتسم عينه مني. ارتبكت لأن الطلاب حسوا بهذا الشي. كل ما التفت أشوفهم يورعوني. ما صدقت تنتهي المحاضرة وأطلع وأخلص من نظرات الطلاب. اجت طالبة قالت أستاذ عمار يريدك. جريت نفس طلب الصبر بعدني بأولها. أنا سمعت بيتزوج ومرته حامل بشهرها لأن بنت خالة طالبة ويانا مرحلة ثانية. قمت توجهت للمكتب مالته. لقيت الباب جاني صوت يأذن بالدخول. فتحت الباب ودخلت بس تركته مفتوح. نهض من مكانه مبتسم عينه مني. اجل جهتي تجاوزني سد الباب وأشر لي على الكرسي أقعد. قعدت منصي راسي. قلت له تفضل أستاذ. قالوا يرايدني خير أكو شي. عما ما مصدق رجعت لا تحممت. قلت له أتصور ردتني بشي ضروري ممكن أعرف شنو هو. عما ردت أقلش نورت الكلية رجعتك بس ليش نبرتك هجومية؟ ترى مجرد ترحيب أستاذ طالبته. لارا قلت له شكرا أستاذ أكيد هذا من ذوق حضرتك وبعدين الكلية منورة بوجودك. قمت أريد أطلع عما لا لارا عندي هواي كلام وياك لا تتصورين ناسي شي. لارا عقدت حواجبي قلت له وشنو هذا الشي صار حتى ما ناسي. غمض عيونه بتعب وإجا وقف قدامي. ايديه بجوبه. عمار حبه إلج ولوعة قلبي بعدها نفس ما هي ما تغير شي. لا دنقت ورجعت رفعت راسي. قلت لا أعتقد هالموضوع انخصم من زمان وهسه حضرتك متزوج وأكيد هواي أمور اتغيرت وغير كل شي أنا مطلقة والمجتمع ما يرحم. عما روحي هسه بعدين نحكي بين ما تهدين. لا طلعت للنادي. اجت بسمة قعدت يمي ما جبت طابي الكلام أستاذ عمار. اجت بنات اثنين وحدة حامل بطنها شكورها وكلش حلوة أحلى مني بقاطات اتباعوا لي عيونها بهن حكي مبينة بس مترددة تحكي ويا صاحبتها واتباعوا لي. سألت بسمة قالت هاي زوجة أستاذ عمار. تعجبت زلم أمرهم عجيب كل هالجمال عنده وبعده يهوى غير.
فزيت من صفنتي، ضربت رجلي بقوة. رفعت راسي شفته شاب طول الدنيا، ضخم وطويل. همام آسف ما انتبهت. لا بشنو يفيد أسفك، انكسرت رجلي. بوالي رفع حاجبه، ابتسم بطرف شفته، دار وجهه، مسح حلقه بيده، شواربه من التحيات وياه، من التحمات ويا لحيته المحددة. همام مو قلت آسف يابا ايش تردين أسوي؟ لا، مرة ثانية اتبع خطواتك، ترى بشر قاعدين. حط يده على الميز. احنا المستواي انحنى المستواي، حكى بأسلوب مبين ويستهزئ. همام: إذا مكسورة رجلي قومي، مكسورة رجلك قومي، أخذك للمستشفى، لا تظلين تتعوجين بحلقك ما عاجبك. لا، أنا هضت من مكاني، استفزني كلامه. قلت له عيب هالحكي، فوق شينك قوات عينك، فوق ما أنت صدمتني جاي تستهزئ حضرتك. همام: اللهم طولت شعروح، ترى وصلت حدها وياك. لا، ردت أنهض، لزمت ايدي بسمة واعتذرت منه، خزبتني بمعنى عبر السالفة. هز ايده، تركنا وقع، قاعد يب جماعته قدامنا يتخاذى وياي مخاذة. بسمة: وليش تدرين هذه البنات الجامعة نصهن زحفا للولد، ما تشوفين هيبته وشخصيته، تشوفين يشبه منه. لا وش علي يبي. بسمة: لك باعي الله عليك، منو يشبه؟ الشهيد أبو بكر الله يرحمه. لا الله يرحمن برحمته الواسع. أسكتي أنت ثانية، ليش سمعك خطيبك يوزعون لفات. بسمة أضحك، لابس وراه أحكي. قلت دولة شي ياكلون وهيك يخبلون عبالك أتراك ولد، شو ولد عمامي كلهم عبالك مجرمين، الحواجب مطبقة واحدهم تقول عبسي. لا أضحك، راح السكين الولد بعين. بس مع بعينه عبالك شابده من الجنة. السنة سنة أجل الكلية من أهل العمارة. كان تابك صار له 3 سنوات. لا ما انتبهت للولد كلش، لأن ما يهمني شكله. قلت لها شلون يرجع بكل بساطة هو تارك 3 سنوات. بس مع عودة تلقين إلى واسطة قوية بالدولة. لا والله ما أدري، بس شنو أنا تركت سنة واحدة من أريد من أرجع انشلع قلبي، لأن بقنوا قيدي. رادوا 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 يحلوني على كلية أهلية، حولوني لو ما جاي قرار من الوزارة بترجيع رقنا قيودهم. كان ما شفتيني هسه قبالك منكم نصاعت عيني بعينه بدون قصد. انتبه لي، رفع حاجبه وباوع من فوق لجوا كأنه يستهزئ. ما اهتميت له، عفته ومشيت. صرت كل ما أجي للجامعة لازم يصير قدامي، يظل يتخاذى وياي، ما أعرف ليش. اليوم لبست التنورة السوداء القصيرة، بس مو كلش وياها. أخذ الحذاء فلات والقميص أبيض والسترة سوداء. شافني وخزمني، مر من يمي، سمعته يحكي بدون ما واحد ينتبه، بس أنا سمعتها كأنها متقصد أسمع. همام: حلو الشحمة البنية. لا التفتت، بدت أجاوبها، بس لقيت بعيد عني بمسافة. بوعت على نفسي كل شي ما بي، بالعكس محتشم. أكو بنات مع احترام الزينات، حدث ولا حرج، جايات العرس مو للجامعة. مرت الأيام وراهب ما شفته ولا سمع صوته وهيك مرتاحة. ما أريد أشوفه وأرجع أضعف. صارت تتصل بيه كل فترة وتحاول، بس أنا ما أقدر بعد السوابية. مرات أشتاغله وأكرهه وروحي أتمنى أنسى وأعيش حياته، بس ما أقدر، أحسه مرض مستحيل أشفى منه. أستاذ عمار نظراته زادت، صارت تزعجني فوق كل شيء أكثر. الطلاب يدورون بي مطلقة، يعني أصغر تصرف محسوب علي. صرت أبتعد عن الكل. الشخصين الوحيدين اللي أحشو وياهم عصام وبسمة. صرت انعزالية بشكل مو طبيعي. كنت قاعدة اجت نفس البنية الحامل، وقفت فوق راسي شكلها مرتبكة. قمت من مكاني، سلمت عليها، قلت لها تفضلي رايدة شي؟ مريم: ممكن آخذ من وقتك دقائق؟ لا أكيد حبيبي تفضلي. مريم: لا مو هنا، تعال يمي للقاعة فارغة. لا مشت وأنا وراها. طلعنا للقاعة، أكو كم بنية قاعدات، تجاوزتهن ورحنا بالأخير قعدنا. مستغربة شنو تريد مني. قعدت قدامي منصية راسها. قلت لها تفضلي بشنو أقدر أخدمك؟ مريم: أنا زوجة أستاذ عمار. لا أهلا وسهلا بيك حبيبتي، أعرف أنتي زوجة أستاذ عمار، بس ما أعرف ليش طلبتيني. رفعت راسي، تفاجأت الدمعة بعينها، دنقت وقعت دمعتها. رفعت ايدها، مسحت دموعها، لزمت معصمها، قلقت على وضعها. سألتها: احكي حبيبتي شفيك وليش تبكين؟ مريم: انا اعرف انتي لابا كان رايدها عمار قبل، لان تقريبا كل اهله وعمامه عندهم علم. كان يحب طالبته اسمها لارا.
كان يحكي بيك قدامي وأنا عروس، عبالك دا يحكي الصديقة عن علاقته. كنت أغار بس ما كرهتك لأن ما عندي شي وياك، وثانيا حبه من طرف واحد وأنتي رفضتي العلاقة. بس أنا شنو ذنبي من يوم اللي رجعتي؟ هو تصرفاته باردة وياي. البارحة يقول لي إذا أتقدمت إلها وقبلت أخطبها كل وحدة بيت. لا بضحك، قلت لها وانتي تبكين على مود هالسالفة؟ مريم أنا أحبه بس هو ما يبادلني نفس الحب، قلبه وروحه معلقات بيج. لا لزمت إلها قلت لها خلي أنطيها إلك من الأخير. قبل من كان أعزب رفضته، ومستحيل أقبل بيه بعد ما أتزوج وعن قريب يجيكم طفل. شايفتني انتي؟ ارتاحي وطمني، لأن ما صار كم شهر من طلعت من تجربة زواج فاشلة. مستحيل أفكر بالزواج حاليا، ورفضا فكرت بمن سابع المستحيلات أفكر بعمار لأن متزوج. أباوعلها ضحكت بس من بين عيونها دموعها. ضربت باستني بخدي. يا رب قد فقير المفروض يبوس ايده وجهه قفا، لأن عنده هيجي نعمة مثل مرته حبابة متفهمة وضعه. ما تدري أنا أكره المرأة تاخذ رجال متزوج من زوجته. ما أدري شو تحس. ما تفكر بيوم أكو إنسانة راح تدري عليها من تتوجه بصلاتها. ما تفكر أنه راح تهدم بيت وعائلة بسبب عينها الفارقة، ودنات نفسها على رجالة برقبته مرة وأطفال. رجعت المحاضرة، بالي مهم الأستاذ. نهاية ما صدقت أكمل وأطلع للبيت. بعد كم يوم هم دز علي رحت، بس كنت ناوي أوقف أتحدى شنو ذنبها بمرته مخليها عايشة بنار غيبته وهو مو هامش. رحت بس خايف أفقد أعصابي وأفضح روحي. دقيت الباب، دخلت مش شافني ابتسم. قلت له نعم أستاذ تفضل، بدون لفت وأمان. ترى ما مصدق رجعتي، أو مرات أحسها حوبتي رجعتش لأن نفسي بيج. لا أنت فضت من كلامه ووقفت على حيلي. أستاذ عيب هالكلام، أنت رجال متزوج وزوجتك تحبك وحلوة بحقك. جازية هيجي، جازية هيج عمار ومنو يمها زوجته، وبعدين هي تعرف كل شي كل زين. أنا أحبك ورايدك من زمان، ودائما أقلها لو بعد 50 سنة ترجع لارا هم عندي أمل تصير إلي بيوم من الأيام. لارا كورت إيدي أريد أنفجر. أكره الخيانة وكرهتها بيوم الدخل راهب وجايب وياه غزل. أتذكر نار الغيرة اشتعلت بداخلي. قلت له شوف أستاذ، خلي كلامي دوم ببالك. ما أقبل بيك لو كنت آخر رجال على الكرة الأرضية. تعرف ليش؟ لأنك رجال متزوج وقريبا تصير أب وزوجتك تحبك. رفضتك من كنت أعزب، ومستحيل أقبل بيك من بعد ما صرت رجال متزوج وعندك مرة تبني سعادتها على تعاسة غيرها. ولا أنا تهدم بيت إنسانة كل همها تحس ولو شوية بحب زوجها إلها. أتمنى تكون آخر مرة تدز بيها علي، ومرة ثانية إذا انفتح هيك موضوع اعتبرني إني قلت الغير كلية بسببك. عفته مصدوم بطل الحكي بوجهه، ما انطيته مجال يحكي. امشي ودردم، زلم مالكم أمان. ما بتجوى إيده يفكر بغيرها. صرت بنهاية الموضوع صرت أعبر، ما حسيت غير انضربت قطة شرت كتوي. قعدت ألم بيهم وأنا روحي فايرة، منا عمار ومنا هذا على العمود انطخيت بيه. قلت لو أنا مدنقة أو حتى ما انتبهت عليه منو. أدري ما تشوفين قدامك، ما تشوف قدامك ناس تعبر. أعمى أعمى خو مو أعمى، ومام هذا منو الأعمى.